كبير، معناتها جمعيتي توا هذيا هلال مساكن. الحمد لله ربي ديما نقدموا اللي علينا، ما نبخلوا بحتى قطرة عرق على الجمعية، وإن شاء الله نقدم أحسن. وكا السنة نلعبوا play out، عام جاي بلاي اوف، وعلاش لا طلوع. زهرة في تونس معناتها مباراة صعيبة كالعادة، معناتها قاعدين نحضروا، هاك تشوفينا معناتها entraînement très sérieux، وربي يجيبنا في الصواب كما المقابلات الكل، ان شاء الله مربوحة. والله الانتصار كان صعيب، ما كانش سهل حتى طرف. هاك شفت الاولاد كل قدموا مستوى طيب، معناها 16 joueur كانوا حاضرين. عملنا دخله باهيه في المباراة، معناها خذينا الفارق من اول مباراة، وبعد كملنا حافظنا على الفارق هذاك لنهاية المباراة. معناها كي تشوف première mi-temps يوفى 14-5 contre équipe، معناها contre حمام سوسه، ماهيش équipe ساهله وحاجه، من احسن équipe ات في ال nationale B. كيف ناخذ معاه l'écart هذاك ونكملوا به حتى لاخر المباراة، معناها ماهيش حاجة سهله، فهمت. ال défense، الخدمة كل كانت بال défense، معناها عاونا معناها باش خذينا الفارق هذاك وباش نحافظوا على الفارق حتى لاخر المباراة. كيف نشوفوا مباراة كاملة معناها ولاد بلاد تكور sur terrain، الحق حاجة تفرح. كيف معناها تشوفوا حاجة كيما هكا، معناها 6 joueurs مساكنين، حاجة تفرح. معناها وكان كلهم اولاد juniors وفما كعبات cadets وال seniors بالطبيعه. كنا لحمه مع بعضنا، لحمه ما بين joueur ات الكل، نترينيو sérieux معناها في ال terrain هذاك اللي عطى الثمار بتاعه في المباراة باش قدمنا المباراة هذيك. السبت عندنا partie contre الزهرة في تونس، partie مش باش تكون سهلة حتى طرف. مش نحاولوا نواصلوا سلسلة الانتصارات هذيك باش نحافظوا معناها باش نبقاو في الوطني B، بقدرة ربي معناها مش يكون الانتصار حليفنا كالعادة. للجماهير حابين يوقفوا معنا معناها في المباريات اللي مازالوا في مساكن ويشجعونا على طيلة المباراة كاملة باش نحققوا الهدف نتاعنا، خاطر عندنا الامكانيات. عندنا في الجمهور نتاعنا عمناول ساهم بنسبة كبيرة معناها باش وصلنا لك ال niveau هذاك، باش وصلنا نلعبوا على طلوع. علاش لا باش السنة كي يكونوا معنا زاده باش يقدموا لنا الاضافة ان شاء الله. bon، احنا جونا باهي في l'entraînement، كنا collectif مع بعضنا، كنا اصحاب، فهمني، والربح يجيب الربح. كيفاش ترى بقية المشوار الهلال المساكن؟ ان شاء الله كما قلت لك، الربح يجيب الربح ان شاء الله، فهمني، ان شاء الله مربوحه، وكنا اولاد جمعية مع بعضنا وكنا صغار jeunes، فهمتني، ان شاء الله نربحوا الماتشات الجايين ان شاء الله. حضرنا الفريق بالباهي وعملنا برشا مقابلات وديه مع المهديه ومع سبورتينغ المكنين ومع نهضة جمال والعديد من المقابلات، عدينا سبعة ولا ثمانية مقابلات. فما برشا joueur ات قاعدين يتأقلموا، كما مروان بن موسى، كما رفيق الغرمول، ضياء عميمي كحارس مرمى ممتاز، قاعد حفصة عمر، العديد من الملاعبيه الشبان قاعدين يقدموا في مردود. بقيت مشوار البطولة كيفاش ترى الفريق؟ ان شاء الله لاباس، الفريق نتاعنا ماشي في خطوة صحيحه وان شاء الله لاباس. نوعدنا انه في جانفي يكون عندنا فريق باهي وعنده مستوى طيب وما يخوفش، معناها من ناحية الاتياح ومن ناحية تفادي النزول. اللي شوف في الرياضة بصفة عامه، كل عمل يكون فيه صدق ويكون فيه معناها غرام وخدمه بكيف وواحد، يعني عادة تعطي الثمار نتاعها. وانا هنا الحقيقة نحب نشكر الاخيان اللي ساهموا الكل في ال parcours اللي عملناه واللي مازال متواصلوا. في الحقيقة الاطار الفني سي مهدي بويا، سي محمد رويس، بقية الاطارات الفنية في بقية الفرع زاد سي فتحي رويس وسي مجدي حسون، سي الحبيب الحاج، كذلك المسؤولين سي يوسف بريري، سي هيكل بن عبد الله. وسي هيكل نحب نشكر شكر خاص، خاطر الفترة اللي عديناها، الفراغ اللي صار علينا قبل ما يلتحق بنا سي هيكل، معناها كانت فترة صعيبة، وحتى الفترة اللي عداها سي هيكل كانت معناها من أصعب الفترات، وهي اللي بنينا فيها الفريق اللي عمره 20 سنة 21 سنة، معناها قادر باش يلعب في الفريق الأول. النتائج قاعدة ماشية معنا، ان شاء الله نواصلوا، نقعدوا مركزين، نقعدوا على نفس المستوى. ما يفوتنيش زاد واني نشكر بعض الاخيان اللي هما مسؤولين سابقين في الفرع وعاونوا السنة بصفة خاصه، عاونوا في الظروف هذه، هما سي بشير بوقديده، سي معز محجوب، سي صابر قيراط، بعض الاخيان الاخرين الحقيقة الاسامي برشا. وكما قلت لك معناها فرع راهو يلزموا موارد ويلزموا معناها وقفه اكثر، واحنا اللي نوعدوا به وانه احنا مش نواصلوا معناها على نفس النسق نتاع العمل. وكما قلت لك احنا ناس نخدموا بكيف وبغرام وبمحبه لها الرياضة هذه ولها الجمعية هذه. ونوعدوا معناها الجماهيرنا اللي حقيقة متشوقة باش تشوف فريق باهي، نوعدوهم وانه في اقرب الاوقات باش يكون عندنا فريق متميز معناها باطاراته، بهيئته، باموره، بكل شيء. كنت من الناس اللي نقولوا انه قادرين في مساكن نلعبوا بابنائنا، بابناء الجمعيه، وهذا يمكن هو صدقتنا شوية الايام. donc احنا مش نواصلوا في الاختيار هذايا، وان شاء الله معناها نلقاو الدعم من الهيئة المديرة الكل، فهمت، معناها خاصة رئيس الجمعية والخيان اللي موجودين معاه الكل. ماذا بينا معناها تو في الفترة هذه بصفة خاصة نلقاو منهم معناها شوية دعم، وخصوصا وانه مصاريفنا معناها نقصت ياسر بالنسبة لقبل، معناها باعتبار وانه ما عادش عندنا انتدابات المكلفه، ما عادش عندنا معناها مشاكل كبيره، معناها عندنا وليدات معناها يرضوا معناها حاجة مقبوله. وكما قلت لك ان شاء الله معناها بداية لبناء فريق باهي في هلال مساكن على مستوى كره اليد.